الخطوبة دازت بالعائله، لان العائلة هما السند وهما اللي كيتعاونوا معنا في الصغيرة وفي الكبيرة باش الخطوبة دازت مزيانه. اما الخطوبة اللي كنا دوزناها بوحدنا ما كانتش عاد زايده، الا كنا عملنا افكار ديالنا ما كانتش عاد زايده، لان واحد ما كيغلبش، واحد ما عندهم ما يغلب. العائلة كاملة الحمد لله، لا عمامتي لا خالتي اللي مشات معنا كانت مسكينه كتمشي معنا، مرض عمي فاطمه، مرض عمي حبيبه، عمامتي كاملين اللي كانوا حاضرين معنا باش نسميهم عاوني تالاوشي لك، عمامتي كاملين كنشكرهم بزاف بزاف. كنشكر زوج جدي، كنشكر الوالدين ديالي، خوتي حتى هما، كنشكر خالتي نعيمه، كنشكر عائلة الوالدة عاود حتى هي كاملة اللي كانت مورا الكاميرا عاود. والشكر الكبير الكبير صراحة لمن كيرجع لعمي والمراد عمي كبير، كيرجع لمراد عمي، لان انتم عارفين كنتو في الفيديوهات كيفاش وقفت معنا، كيفاش جرات معنا مسكينه بافكار ديالها وبكل شيء ديالها. كنشكروها بزاف بزاف اللي حسبت لي بحال بنا، ماشي بواحد بحال ماشي يعني ولد لوز ديالها بحال بنا، لا من الافكار ديالها تجري مسكينه، وكتعمل ديك الشيء حبا فينا، كتعمل ديك الشيء مسكينه من القلب ديالها وكتجري من القلب ديالها لا من البداية حتى النهاية. كنشكرها بزاف، كنشكر عمي وليداتو، كنشكر العائلة كاملة وقفت معايا في هذه الخطوبة باش دازت مزيانه، الخطوبة اللي عجبت الناس كاملين اللي تفرجوا تبارك الله. كنشكر ولاد عمي تا هما النساء ديال معاود، كل واحد اللي ساهم في هذه الخطوبة كنشكرو بزاف تبارك الله على ولاد عمي كاملين عاود، لا اللي مجوج ولا اللي باغي لاقي ولا جواج، كنشكرهم كاملين. خليكم مع الوالد ها هو جينا.